السلام عليكم ورحمة الله. معكم بروف يوسف طلبي. في هاد لا فيديو الاول على انتيغون غادي نشوفوا لا فيش دو ليكتور، يعني غنشوفوا المعلومات اللي غنحتاجوها قبل ما نبداو القراءة ديال هاد المسرحية. غنشوفوا بيوغرافي دو لوتور، معلومات على الكاتب، ريزومي دو ليستوار، ملخص ديال هاد لا بياس دو تياتر ديال هاد المسرحية، وفي الاخير غنتكلموا على لي بيرسوناج ونقدموهم. يعني في الاخر ديال هذا الفيديو غتكون عارف القصه ديال انتيغون، الشخصيات، معلومات على هذه المسرحيه ومعلومات على الكاتب. نبداو على بركه الله. الوغ بالنسبه للوتور الكاتب، دونك هنايا انتيغون هي مسرحيه، يعني ما غنقولوش لوتور ولكن غنقولوا لو دراماتورج. دونك لو دراماتورج هو الكاتب مسرحي. الوغ لو دراماتورج سي جون انوي. date et lieu de naissance, تاريخ ومكان الازدياد ديالو. Il est né le 23 juin 1910 à Bordeaux. تولد في le 23 juin 1910 à Bordeaux فرنسا. Date et lieu de décès, le décès اللي هو الوفاة le 3 octobre 1987 à Lausanne en Suisse. يعني تولد في فرنسا ومات في لوزان في مدينة في سويسرا. autres œuvres de جون انوي، يعني كتب اخرى، مؤلفات اخرى ديال هذا الكاتب. كتب واحد المؤلف اللي هو لو فواياجور سون باجاج اي اوريديس. دونك لو فواياجور سون باجاج اي اوريديس. هنايا خاصني نعرف ان في الامتحان الجهوي كيطلبوا مني في بعض المرات انا نعطي واحد المؤلف ولا جوج ديال هاد الكاتب. دونك جون انوي كتب انتيغون، ولكن اون بليس دانتيغون كتب d'autres œuvres من بينهم لو فواياجور سون باجاج اي اوريديس. دابا ندوزو نقدمو لا بياس دو تhéâtre d'Antigone. Donc le titre Antigone, l'auteur ou bien le dramaturge Jean Anouilh. Le genre c'est une tragédie moderne، يعني واحد لا بياس دو تhéâtre مسرحية، une tragédie مودرن. لا تراجيدي هي واحد لا بياس دو تياتر مسرحيه كتسالى في الاغلبيه بالموت ديال لو بيرسوناج برينسيبال، الموت ديال الشخصيه الرئيسيه. يعني في الاخر ديال هاد لا بياس دو تياتر انتيغون اللي هي البطله غادي تموت. دات ديكريتور، هاد المسرحيه تكتبات 1942. دات دو لا بروميير بريزونطاسيون، اول مره تقدمات على خشبه المسرح في 1944. دات دو بوبليكاسيون، أول مرة تنشرات على شكل كتاب 1946. دونك هاد المسرحية كتبها جون انوي 1942 وتلعبات على خشبة المسرح أول مرة 1944 وتطبعات على شكل كتاب 1946. personnage principal ou bien l'héroïne البطلة هي أنتيغون، une princesse، واحد الأميرة. lieu de l'histoire، مكان ديال الأحداث هو لو بالي دو تاب. لو بالي قصر ديال تاب، تاب دون لا سيتي دو تاب، واحد المدينة سميتها تاب اون غريس في اليونان. ليبوك دي زاكسيون، الفترة الزمنية ولا الحقبة الزمنية ديال الأحداث هي لونتيكيتي غريك، يعني في العصور اليونانية القديمة. جون انوي كتب هاد ليستواغ في 1942، ولكن الأحداث مستوحاة من واحد أنتيغون كتب واحد الكاتب يوناني قبل. إمتى؟ في لونتيكيتي غريك، هذه آلاف السنين، يعني في العصور اليونانية القديمة. يعني القصة ديال أنتيغون كتدور الأحداث ديالها في العصور اليونانية القديمة في واحد المدينة اللي سميتها تاب. لو ريزومي d'Antigone. دابا ندوزو الملخص ديال أنتيغون. Antigone est la fille d'Édipe. Antigone هي البنت ديال Édipe et de Jocaste، الأم ديالها جوكاست اللي هما لي سوفران الملوك دو تاب ديال هاد المدينة ديال تاب في اليونان. Après le suicide de Jocaste، من بعد الانتحار ديال جوكاست اللي هي لا مير d'Antigone et l'exil d'Édipe والمنفى ديال إيديب، les deux frères d'Antigone، Antigone عندها جوج ديال لي فخير اللي هما إتيوكل et Polynice se sont entretués pour le trône. واحد غيقتل الاخر على العرش دو تاب ديال هاد المدينه ديال تاب. يعني من بعد ما مات لو روا ايديب ومات الملكه جوكاست وماتوا ولادو ايتيوكل و بولينيس، شكون غادي يولي ملك؟ هو كريون
اللي هو الأخ ديال جوكاست، يعني الخال ديال أنتيغون. Créon, frère de Jocaste, et à ce titre le nouveau roi, هو الملك الجديد, a décidé de n'offrir de sépulture qu'à Étéocle. غيدير واحد القرار أنه ما يدفن وما يدير جنازة غير لإيتيوكل et non à Polynice. يعني هاد جوج الأخوات اللي تقاتلوا مع بعضياتهم، كريون واحد غادي يدفنو والآخر غيخليه يتعفن عبرة للباقي. qualifié de voyou et de traître. علاش ما دفنش هاد بولينيس؟ حيت كيعتبرو ان traître يعني خائن. il avertit par un édit، هاد الملك اللي هو كريون غيدير واحد ليدي، واحد المارسون، que quiconque osera enterrer le corps هو دفن الجسد، اي واحد غيدفن le corps du renégat ديال بولينيس sera puni de mort، غيتعاقب بالموت، يعني بعقوبة الإعدام. هنا خاصنا نعقل هاد لي بيرسوناج. أنتيغون دونك هي لا في ديديب اي جوكاست. أنتيغون عندها جوج ديال الخوت الدراري هما إيتيوكل اي بولينيس، غيتقاتلوا مع بعضياتهم غيموتوا. كريون الخال ديالهم لونكل فا دوفنير لو روا. كريون اشنو غيدير؟ غيدفن إيتيوكل وغيخلي بولينيس سون انترمون سون سيبولتور، بدون دفن، حيت كيعتبرو ان تخاتر خائن. Personne n'ose braver l'interdit. حتى واحد ما تجرأ أنه يخرق هذا القانون ديال كريون. Et le cadavre de Polynice والجثة ديال بولينيس est abandonné à la chaleur et au charognard. يعني وخلاو الجثة ديالو مرمية à la chaleur في الحرارة، أو charognard يعني دوك الحيوانات اللي كياكلوا الجيفة. Seul Antigone refuse cette situation. الوحيد اللي غيرفض هذه الوضعيه هي أنتيغون. يعني في المسرحيه علاش دايره المسرحيه؟ هي ان أنتيغون غتحاول تدفن الجثه ديال الاخ ديالها، ولكن المشكل انها غتعرض للموت بسبب هذا التصرف. malgré l'interdiction، رغم المنع، l'interdiction de son oncle ils seront 2 fois، رغم المنع ديال الخال ديالها اللي هو كريون لو روا الملك، غتمشي 2 مرات auprès du corps de son frère et tente وغتحاول de le recouvrir avec de la terre، أن تغطي الجثة ديالو. Ismène sa sœur، donc أنتيغون عندها أخت ديالها سميتها إسمين. هاد الأخت ديال أنتيغون donc إسمين، sa sœur ne veut pas l'accompagner، مبغاش ترافقها car elle a peur de Créon، مبغاش ترافقها تدفن لخاها الجثة ديال بولينيس حيت خايفة من كريون et de la mort ومن الموت. Antigone est prise sur le fait، Antigone est prise يعني تقبطات sur le fait par les gardes من طرف الحراس du roi. Après un long débat، فواحد الحوار مطول ما بين أنتيغون et Créon لو روا والخال ديالها، شنو غيحاول يدير هاد كريون؟ essaie de convaincre Antigone، غيحاول يقنع أنتيغون de renoncer à son idée، أنها تخلى على الفكرة ديالها، mais en vain، ولكن بدون جدوى. il est obligé، كريون غيكون مضطر d'appliquer la sentence de mort à Antigone، أنه ينفذ حكم الإعدام على أنتيغون. mais au moment où le tombeau va être scellé، يعني في الوقيته اللي القبر غيدخلو أنتيغون في واحد القبر تحت الأرض على شكل غرفة باش غيدفنوها تما، غيسدو عليها ويخلوها تموت. كريون apprend que son fils، غيسمع أن الابن ديالو إيمون fiancé d'Antigone اللي هو الخطيب ديال أنتيغون وفي نفس الوقت ولد خالها، s'est laissé enfermer auprès de celle qu'il aime، غيلقاه كريون دخل مع أنتيغون في هذيك الغرفة. lorsqu'on l'on rouvre le tombeau، فاش غيفتحوا هاد الغرفة هاد القبر اللي تحت الأرض، أنتيغون s'est pendue، كريون غيلقى أن أنتيغون شنقات راسها يعني انتحرت avec sa ceinture بالحزام ديالها. et Aimon crachant au visage de son père، Aimon غاضب على الأب ديالو اللي كان باغي يعدم أنتيغون، غيدفن ليه في الوجه ديالو. crachant au visage de son père s'ouvre le ventre، Aimon غيفتح الكرش ديالو، غيضرب الكرش ديالو avec son épée بالسيف. désespéré par la disparition du fils، بعد الوفاة ديال الابن ديالها qu'elle adorait، Eurydice هي الأم ديال إيمون ومرات كريون، la femme de Créon se tranche la gorge، حتى هي غادي تنتحر، غتذبح
لا غورج العنق ديالها. يعني في الاخر ديال المسرحيه غيكونوا عندي 3 personnages qui vont se suicider، 3 ديال الشخصيات اللي غينتحروا. الاول ايمون، deuxième personnage Antigone، troisième personnage اللي هي اوريديس لا مير ديمون. وهكا غتكون سالات المسرحيه بالوفاه ديال هاد 3 ديال لي بيرسوناج. دابا ندوزو نقدموا لي بيرسوناج رابيدمون. دونك أنتيغون اللي هي l'héroïne de l'histoire، l'héroïne البطلة ديال القصة. la fille du roi Édipe، الابنة ديال إيديب. إسمين la sœur d'Antigone، أنتيغون عندها الأخت ديالها اللي هي إسمين. Créon le roi de Thèbes، الملك ديال Thèbes. et oncle d'Antigone، الخال ديال أنتيغون. Aimon le fils de Créon، الابن ديال Créon. c'est le cousin، هو الولد الخال. et le fiancé والخطيب ديال Antigone. La nourrice، عندنا واحد personnage آخر. la nourrice c'est la femme qui a élevé Antigone، هي المربية اللي ربات Antigone et Ismène après la mort de leur mère Jocaste، من بعد الوفاة ديال الأم ديالهم Jocaste. les gardes، عندنا 3 hommes، 3 ديال الرجال الحراس qui gardent le cadavre de Polynice، اللي كيحرسوا الجثة ديال بولينيس باش ما يدفنها حتى شي واحد. le page، عندنا لو باج. شكون هو لو باج؟ ان غارسون كي اكومباني كريون، واحد الدري صغير كيرافق الملك كريون كيتسخر ليه. اوريديس اللي هي لا فام دو كريون. لي زوتر بيرسوناج عندنا لو ميساجي، مسميه ديالو ميساجي جاي من الميساج يعني المرسول. سي لوي كي فياندرا انونسي لا مور ديمون à la fin de la pièce، هو اللي غيجي خبرنا في الاخر ديال المسرحيه بالموت ديال ايمون اي دانتيغون. لو برولوغ يعني في لا تراجيدي لو برولوغ كيكون واحد لو بيرسوناج. لو برولوغ est un personnage extérieur à l'intrigue hors liste. لو برولوغ هو واحد الشخصيه ما داخلاش في القصه. شكون هو الدور ديالو؟ alors le prologue s'adresse directement au public. هاد لو برولوغ شخصيه كيدخل في الاول ديال المسرحيه قبل بدايه المسرحيه، كيتكلم مع لو بوبليك مع الجمهور. Son rôle، الدور ديالو est de présenter les personnages de la pièce. الدور ديالو هو كيقدم الشخصيات ديال هاد لا بييس ديال المسرحيه. الا فتحتو أنتيغون فاش غتقراوها غتلقى اول حاجه بادين بها هو هاد لو برولوغ، هاد لو بيرسوناج اللي كيقدم لنا الشخصيات ديال القصه. ensuite كاين لو dernier personnage اللي هو لو كور. شنو هو هاد لو كور؟ هو واحد لو بيرسوناج تقريبا كيشبه لو برولوغ. il intervient، غيتدخل وسط المسرحيه pour nous donner une définition، باش يعطينا واحد التعريف de la tragédie، باش يعطينا التعريف ديال التراجيديا يعني هذا النوع المسرحي dans son opposition au drame، ويعطينا الفرق ما بين لا تراجيدي et le drame. لا تراجيدي مسرحيه كتنتهي بحاجه مأساويه، و لو درام كيكون احداث حزينه واحداث سعيده. وفي الاخر c'est lui qui va annoncer à Créon la mort de sa femme Eurydice. آخر المسرحية هاد لو كور هو اللي غيجي يخبر كريون الملك بالوفاة ديال مراتو أوريديس. سالينا هاد المعلومات اللي كتخص أنتيغون. شفنا لافيش دو ليكتور، معلومات على لوتور، على لوفر، لو ريزومي اي لي بيرسوناج. ان شاء الله غيكونوا دي فيديو وحدين اخرين غادي نتكلم بالتفصيل على هاد ليستوار، دي ريزومي ديتايي، وغندير فيديو ان شاء الله على لي بيرسوناج، نقدموا لي بيرسوناج بطريقه سهله وبسيطه وسهله في الفهم ديالها. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.